السلام عليكم. السلام. ايش راح تسوين لي حبيبي؟ تشديد بس. ما شاء الله. حار تاكل؟ يلا شوية. ايش قد سعر التشريب قص؟ 8.5. 8.5. عاشت ايدك ما قصرت. اهم مرحلة الدهن ما شاء الله. يابا عاشت ايدك. اطيب تشريب قص بموصل يم خالد ابو القص. يابا شكرا. اطيب تشريب قص راح نجربه بموصل. بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب لنا خبزايه، شوية بصل، وقطعه قص، ونقول بسم الله. اذا تجي الموصل لازم تاكل تشريب قص، تحبه وما تحبه. قليل وخفيف، قليل شكر وخفيف. لا لا تخلط حجي، عاشت ايدك، الله لا يزغرك.